أنا رجع في تكن قافين أنقبوا سن ورا كريستيانو تايراي قافة مشافة دبستو مشافة كيستي بكي كريستيانو تهاجروا هنجروا كنافوه مالك كريستيانو توفيلتن لما فا مشافة وتو يودو بستن بكي يسوع كريستوس أني واقع يوكيس إتنا واقع ساجر هنجروا كنافو وان كتاب ننجنن مالك يسوع واقع جتني صدفة جتش سلاسة دو مشافة كيس هنجروا إسنو جتش سلاسة دم مالك فرتن قافي أفرفا كتابني كيسا مكان إسا مچافة كل جدام مچافني كل دبي واقعاتي كنجرو مچافة جاتمي جاته ترباتمي سديته سديتمي تكوته كيساتي مچافني كل جتش واقع يوتي يوكا جتش ربي تكجرو هنجرو كنافو كتابة كنا جتش ربي تيجو إيسا في الدن قافي أفرفا قافي شنفا نسكا أنيكابو كتابني وانجيل جدامو مچافة كل كيساتي أفرقوفة تجرا وانجيل ماتيوس وانجيل لوقاس وانجيل ماركوس وانجيل يوحنس كتاب بلين كن كتاب أجر شنتما أولي كيسا فلتمي وانجيل أفرقه فجرمي وانجيل أفرقه ستنا مدمي وانجيل شنتما أول هو مالف كيسا قتمي فكين يتكافر أنه كتابني وانجيل جدمو إرجع يسوع كريستوس قال سميت الفرقة تمي بود وقادي دمي سد بود كتاب بلي بران برجع تمر رأي قالي هنگا جارا أفرفات يوكا وقادي بافوريتي كتابني وانجيل جدمو كم برأي بايد سنة كيسا توك وانجيل لوقاس وانجيل ماركوس وانجيل يوحنس وانجيل ماتيوس وانجيل بيتارا وانجيل يسوع وانجيل مريم مقدالا وانجيل توماس وانجيل يعقوب وانجيل سيطانا وانجيل برنابا كان في كنن كان فكاتن تتران سببي وانجيلو تشنتمي ويو كاجهتمت تلمامن كيسا وانجيل افران مالف فلتمن وانجيل كاوم مالف غتمن وانجيل بيتارا مالف غتم وانجيل فينفانسي مالف غتم وانجيلو تهنغنبا يدن كيسا مالف وانجيلو ني افران قفت فلتمن كان جتشون كتابلين كنين جتش ربي تجوتي فراتشوني دنداما جتش كان بكلمك ودا وانجيلا كان جدا مكان فراتشو داب جتش بكلمك ودا توقفا وانجيلا كانونيكالا في وانجيلا كانونيكالا هنتاني يعني بكلمتك ودا سن بررت ونداني أدام باسن برد بتوقف شنتما دورا كم برا كانونيكال غوسبل وانجيلوتا كانونيكالا جداني فراتن bara 150 hanga 400 gidduutti kan barra'an kaanoonikaala keessa galuu hin danda'anii jedhan. Sababbiin baraan addaan baasuu qabna jedhanii baraan addaan baafame. Sababbiin kitaabileen kun baraan addaan baafame maali? Ragaan kitaabni macaafa qulqulluudha jecha rabbiiti jedhu jira. Macaa wangeelli afran jecha waaqayyooti ka jedhu jira. Yesus garuu haa ta'u wangeela Maatiyus boqonnaa jala 24 guutuu Galiiliyaa keessa deemee wangeela waaqayyoo lallabe jedha. وانجيل ماتيوس وانجيل لوقاس وانجيل ماركوس وانجيل يوحنس اينيو تللب كوني غافي نوتي ورا كريستانا غافنير ربي وانجدو دغان دفته دري دبمه دري ادا اسات رايو دبما دجا